بسم الله الرحمن الرحيم. احنا بنبدأ على طول زي ما اتفقنا. معانا النهاردة الكبدة، وهنبتدي نعمل ادي زبدة. طبعا المقادير معانا على طول، مش هنقول زي موضوع الشيفات ده كذا وهات كذا وكذا، لا احنا هنعمل على طول. شوية زيت صغيرين ماشي مع الزبدة، ماشي حبة. طبعا احنا متفقين كل حاجة جاهزة عندنا. الثوم اهو، الثوم حاطينه زي ما خزناه قبل كده جاهز اهو، هنحطه. الثوم انا بقلب فيه اهو وافك اهو. اما يبتدي يخش فيه التحمير، مش لازم نحمره، ممكن نحمره وممكن نخليه نص تحميره كده. خلاص اهو قلبته شويه وهو بيتعمل كده. اقوم حاطه معايا التوابل عندنا اهو، جنزبيل، بابريكا، شويه كركم، فلفل اسمر، كمون، كزبره. هنحط كله اهو، وشويه شمر بصل جدا اهو. الريحه طالعه حلوه قوي اهو. هنزل بالكبده، غسلها كويس. انا بقى بغسلها كويس بالخل ماشي، عشان لو فيها زفاره او حاجه ابتدي اصفها. وضربت بصله في الكبه، بصراحه عيني وجعاني. هو بصراحه اهم حاجه في الكبده الصوص، طعم الصوص هو جميل. في ناس بتغمس الصوص احسن من الكبده، انا عندي ولادي يغمسوا الصوص احسن من الكبده، وانا بهتم قوي بالتيست بتاعه. يعني ممكن على فكره انا مش عاملاها مشطشطه، لان في هنا فريقين، بعد ما اخلص هقسمها اتنين، فريق شطه وفريق من غير شطه. هسيبها تتصدم شويه، يعني لونها زي اللحمه كده موجود. ايوه اللون ده اللي هو البني ده اهو. على فكره في ناس بياكلوها كده، يعني في ناس ما بيحبوش ولا طماطم ولا فلفل، بيحبوها كده بالفلفل الاسمر وياكلوها. لكن انا ثواني كده هزيحها كده شويه اهو. نحط البصل اقلبه شويه. البصل اهو خد لون شويه، يعني ما خلطتوش لسه على الكبده، كل حاجه في ناحيه. اقوم حاطه الطماطم والفلفل وبرش البصل، الخلطه اللي احنا قلنا عليها، وخضار كده اهو، فلفل، طماطم، وبشر بصل مع وبشر جزر، ومع فلفل اخضر ممكن حراق او بارد. طبعا انا بموت فيه طبعا الحراقه تبقى اسكندراني حراق، بس ايه هعملها بطريقه تانية. ده بارد، دي بارده مش حراقه. الصنف ده بارد مش حراق. هقلب فيه شويه. ميزه بقى الاكله دي سريعه جدا، وما بتاخدش اللي هم الناس الشباب اللي دخلوا لي قالوا حرام عليك انت بتعرضي الاكل ليه كده، بتجوعينا احنا في الغربه. لا، هي القناه دي معموله ليكوا
سريعه جدا اهو. انا وفرت لك، ممكن يعني في ناس